Всем привет, дорогие мои! Как дела? Как у вас дела? У меня все хорошо. اليوم دخلت لكم دخله روسيه. قلت لكم اهلا وسهلا فيكم حبيباتي، واش راكم، واش احوالكم؟ نتمنى تكونوا بخير. احنا رانا لاباس الحمد لله. جيتكم فيديو يهبل يهبل يهبل، تبعوه من الاول للاخير، ما تزابيوش الفيديو. نتمنى انه راح يعجبكم، راه متاكدة متاكدة متاكده. وخليوا لي تعليقاتكم، نتمنى انكم ثاني تشتركوا تبارطاجوا الفيديو. سلام. وهذه هي بعض المقتطفات من الفيديو تاع نهار اليوم. كنت هكا دايرة في بلاصة ما نعمل قهوة على الطريقة يعني التقليدية تاعنا حنا، حبيت نديرها بطريقة شوية مختلفة. عرضت مرت بابا، حبيت هكا نوع شوية، درت طاولة على بالي راح تعجبكم ان شاء الله، تديو منها افكار ممكن ديريها ليك لعائلتك، افراد الاسرة نتاعك، احبابك، هكا كون شكون يجيك ولا حاجة. صراحة الفيديو هذا عنده مده ملي صورته وما نشرتوش، يعني ما كفانيش الحال ولا نسيته تماما. تفكرت البارح قلت والله غير ينزله لكم، منها مادام متعوب عليه هذا الفيديو راح تربحوا يعني منه افكار. هنا الصالون تاعي كي نشوف كاين راح يجيني انسان واش ندير، ندخل هنا نهوي الطاقة، نهوي الطاقة باش تنحى هذيك الريحة تاع الغماله ولا واش كانت. هذه دائما دائما اي انسان لازم يدي منها كيما نقولوا حنا، اولا هي الطاقة تاع الشمس، ولا عفوا الشمس كي تتحل وتدخل للدار تعطي هذيك الاناره تاعها، تعطينا طاقة ايجابية ما شاء الله. اقبلها هنا واش درت بعد ما حليت الطاقة قبل ما بديت نوجد، جبت Super Clean. Super Clean هذا الغني عن التعريف، produit ما شاء الله عليه، nettoyant sol multi-usage، نستعملو في كامل الاسطح، نظفوا به الطابله، نظفوا به الجو، الاماكن، الارض، نسيقي به، تمسحي به الزجاج، اي حاجة ديريها. كاين ناس عندهم الزجاج وتلقاي مهما تمسحيه يقعد ملعبز. هذا كما صورته لكم المرة اللي فاتت، مع شوية تاع شوية خل والماء وتنيطواي به ما شاء الله. انا جبت ال bouteille هذه، درتها فيها شوية تاع Super Clean ودرت لها شوية تاع الماء، بديت نبخ فيها هنا على ال fauteuil، بخيت عليها هكا على الريدوات، على كي يكون عندك les plantes هذوك l'artificielles، تسمى غير تبخي وراح تعطيك واحد الرائحة اروع، خاصة هكا ما قلت لكم les plantes، الريدوات، الزربيه نتاعك، على بالك تجيك واحد الرائحة واش راح نقول لك عليه، تبقى لك في هذيك الدار. يعني حتى كي يدخل الانسان عندك راح يقول لك واش درتي في دارك، يعني واش من ريحه راكي مستعملتها في بلاصة. يعني انت رحت تشري كل مرة تشري produit، هذا désodorisant، هذا lave-sol، وهذا ما باليش واش، وهذا كذا. قرعه واحدة تهنيك من كل شيء. كما راك تشوفوا ما تخلي لي حتى بقعة، ni في الصالون، ni في ال fauteuil، ni في الزربيه، ni في حتى حاجة، تقعد الدار نظيفة propre ما شاء الله عليها. اول حاجة درتها هنايا جبت ال service نتاعي، نحيت هذاك ال chemin de table، نحيت هذيك ال bouquet de fleurs اللي محطوط وكامل. هنا حبيت ندير كل شيء في ال violet، درت ال service هذايا تاع قهوة حليب، ودرت service تاع الشاي ثاني. يعني عند ربي، يعني كي نحبوا نحكيو هكا في الصراحة راحة، في روسيا شتو هادو ما يشربوش فيهم الحليب، يشربوا فيهم الشاي. شو اللي يجي فمه هذاك محلول او فمه محلول، الله يبارك. وانا نحب عليهم هادو les services antiques هكا اللي يكونوا الفم تاعهم محلول، يديروا فيهم الشاي. انا عندي واحد كيفو بعد، يعني كنت شاركته معكم من قبل، قلت لكم هذا واش جابته لي ماما، هو مشلل كامل بالذهب، جابته لي ماما. دوك عطيتك شو ال cadeau لبنتي، قالت لي كي دير بنتك دارها ان شاء الله اعطيه لها. هذاك ثاني هايل بزاف كيما هذا. جبت هذاك دركا تاع الشاي، درت style تاع الترك، يعني عند ربي هذوما الفناجل هذوكا، الواحد هكا حليب قهوة وواحد شاي هكا ليا انا والافراد العائلة والمرت بابا كي جات عندي الحمد لله. يعني درت طاولة مليحة، حبيت نخرج شوية فقط على التقليدي، دائما هكا نديرو تقليدي تقليدي. المرة هذه قلت لا لا نبدل. اول حاجة انت كي راح تعملي مثلا العرضية نتاعك ولا تعملي المناسبة نتاعك ولا حاجة، وجدي تاعك كل شيء à l'avance. كيما هكا حطي service باش تعرفي واش راح تحطي واش ما كيش راح تحطي، مثلا في الماكلة نتاعك ولا واش عندك الكاطوات ولا واش راح تحطي، وما تكون انت منظمة نفسك. كيما انا حطيت هذو كامل بعد عرفت، قال راح ندير الكاطو، راح ندير موسكوتشو، راح ندير cheese board، رايحة كيما هنا هذه cheese board. يعني للامانة هذو الحوايج دركا راهم كامل مقاطعينهم. كيما قلت لكم انا الفيديو هذا مصورته عنده مده، يعني ما صورتوش كيما نقول لكم اليوم ولا البارح ولا، عنده مده قبل ما تصرى الحالة في غزة. ربي يرفع عليهم ان شاء الله الضر، لكن راهم الحوايج مقاطعين. هذاك الوقت déjà كنت déjà الفيديو مصورته وصاي، يعني صورته كيما نقولوا احنا. في الصيف تاع العام اللي فات، الخريف عفوا تاع العام اللي فات، يعني في سبتمبر normalement الا ما خانتنيش الذاكرة هكاك. يعني هذا وين كتب لي ربي اني ننزله لكم. درت جبن كرافت، درت هذاك سالامي، درت ال fromage rouge، non، gruyère هكاكا، وحطيت هذوك الفرماج هذوك اللي يتباعوا هذوك تاع الساندويتش. ها هوكم كاين اللي يحب يدير درت شوية تاع جوز، ديري شوية مكسرات. دائما في ال cheese board تاعك بدلي ولا نوعي، انت دخلي هكا دائما مكونات اللي تقدر تتكلم مع المالح وتتكلم مع الحلو. درت شوية فرماج هذاك، انا قلت لكم كامل مقاطعين، يعني للامانة انا قلت لكم صورته من قبل، من غير هذيك تاع تيب توب، هذه ال boîte العلبة البلاره، هذاك راه ماهوش مقاطع لانه فرماج صح حقيقي جزائري. وكاين هذاك تيب توب، هاوليكم مثلثات. كاين هذاك بابي بان بابي بال، هاي بابي بال، هذاك ثاني راه مقاطع، لكن هو صح مليح لكن راه مقاطع. وعندي بريزل، هذوما المملحات هذوما، كاين الطوال. للامانة اللي شافهم يقول لي وين راهم يتباعوا الان، اللي يشوفهم يقول لي وين يتباعوا، soit في تبسه soit في قسنطينه. هكا راني حابة نشري منهم، حوست عليهم ما لقيتهمش. مليحة يعني لانه كل مرة انسان يخرج شوية على المالوف ولا يخرج على الحاجات التقليدية اللي موالف بها. جبت biscuits salés هذوك يتحطوا ثاني في الطابله. يعني راكم تشوفوا، يعني كان اللي يتبع هكا شوية الانستغرام ولا يتبع شوية اليوتيوب ولا يتبع هكا شوية الفيسبوك، كاين هكا des pages ولا des chaînes يعجبوني تاع l'étranger، كي تشوفيهم يعطيوك هذاك l'envie انك تبدلي شويه، تعملي حاجات مختلفة هكا، يعني من باب الروتين، من كسر الروتين يعني، فهمتوا. درت هنا شوية شاميه، احنا نقولها شاميه، ما نقولولهاش حلوة التركه. كاين اللي يسميها حلوة الترك، ممكن ناس العاصمه، ممكن ناس الغرب يسميوها حلوة الترك، لكن احنا نسميوها الشامية هكا. درت شوية تاع confiture هنا. ال confiture كانت النوعية ماهيش مليحه، مش هك النوعية المليحه هذيك اللي تجي جارية وتجي، جاب لي النوعية هذه تكون جامده، ما فهمتش، ممكن كانت ال concentration تاع ال fruits هكا قاويه. ولا درت شوية تاع زيتون، كان يدير زيتون يحب يشويه ولا كل واحد وكيفاش. درت هنا شوية تاع خيار، راح ندير شوية تاع طماطم، فهمتوا. هكايا قلت الخيار مليح، soit تاكليه الصباح، soit تحبي ديريه détox للناس اللي تحب تتخلص من السموم في ال corps نتاعها، تبيتيه في الماء مع شوية تاع زنجبيل مع شوية تاع قارص، والصباح اشربيه هذاك الماء والخيار هذاك كوليه. سما مش تبيتيه بزاف، غير تحطيها في الليل في طاس وغطيه في اطره تاع ماء ولا اطره ونص، واليوم التالي اشربيه، هذاك حيخلصك من كامل السموم اللي في الجسم نتاعك، يعني كامل راح dégager ها. جبت هنا شوية تاع الماكارون تاع الكاوكاو هذايا، هو تاع قسنطينه. كي كنا في قسنطينه صاحب زوجي شرا له علبة هكا، هو دائما يقول للزوج تاعي كي تجي لقسنطينه جيب لي الشاميه، يحب الشاميه، يولي زوجي كشو اللي يجيب له الشاميه. هو هنا النهار هذاك شرا له الماكارون هذا، الحق ما شاء الله هايل bien، ممكن في قسنطينه يعني الناس يعرفوه وكامل، يعني bon معروف هذاك شغل بيسكوي ولا عفسه. بعد جبت انا هاد البيسكوي هذوما اللي يتباعوا في les sachets. كان عندي هنا نخدم قيله commande، نسيت يا commande، يا نخدم كاطو ليا انا، ما باليش واش كانت عندي مناسبه، شريت هاد البيسكوي باش ندير به في الثومه. على بالكم بلي الثومه des fois تحبي ديريها الجينواز، تحبي ديري البسكوي هذا ال roulé، ولا انا قلت هاي ندير هذايا parce que déjà منه فيه la crème نتاعو، انا ما نحبش بزاف la crème au beurre، هيا قلت ندير هذايا في الطابله، ومن بعد ال commande هاني نديرها، يا commande كانت عندي مناسبه، نسيت انا وقتها يعني صراحة واش كان عندي. جبت هنا شوية هذوما les plateaux تاع البامبو، حطيت انا هذاك الخبز هذا التوست اللي كنت حمصته كل شيء هكا كيما راكم قاعدين تشوفوا الخبز تاع التوست. يعني انا ننصحكم، كاين نوعية مليحة بزاف بزاف، مولف نشريها في المول هنا في تبسه، شفتها مرة واحدة فقط ومن بعد ما زدت شفتها. درت شوية تاع المسمنات هاوليكم. الخبز تاع التوست كاين قلت لكم نوعية تهبل. دوك نصور لكم، على بالي مازالت عندي sachet في الدار، هذوك اصحاب الريجيم وجي يا اما قمح الكامل يا اما تاع الشعير، ما تشريش تاع الفارينه، الفارينه يعني ماهوش منصوح تماما لاصحاب الريجيم. انا يعني كي كنت مدايره الريجيم نتاعي كنت نطبق هذاك تاع الشعير ولا تاع القمح، ندير زوج morceau ات لانه الجسم تاعنا يحتاج الكربوهيدرات، ما تقدرش تستغني عليها، soit في هذه soit تاكلي شوية تاع les pâtes ولا حاجة. وان شاء الله راني ما نسيتكمش، راح ندير. لكم groupe. كانت عندي شوية ظروف وزدت درت الحفلة تاع بنتي الحمد لله تاع النجاح نتاعها، واني راح ننزل لكم فيديو المقبل باذن الله. ما قعدتش برك على جال المونتاج، هو c'est bon كملتو كلش، مازال غير المونتاج ما درتوش. ننزلها لكم تديو منها افكار سواء ال BEM تاعكم ان شاء الله ولا للباك ان شاء الله. ربي يفرحكم وينجحكم كامل. واعرضوني برك، اعرضوني دوكا نجيكم، هيا اعرضوني برك اعرضوني، راني حابة غير نزهى شوية، نحي شوية على بالي نضحك معاكم فقط. شوفوا الطاولة يعني كانت الحمد لله ما شاء الله هايلة، يعني كيما يحب الخاطر. هذه هي، نتمنى يعني تديو منها افكار. قولوا لي انت تقولي لنا عرضينا وعندك عرس تاع بنت عمك البارح وما رحتيش، ما تحشميش على روحك يا تمارا. ولا غير صرا لي ظرف، كنت رايحة للعرس ووجدت روحي وكل شيء، لكن للاسف الشديد صرا لنا يعني ظرف، ما كيما نقولوا في كل عطله خير، الحمد لله على كل حال ما رحناش. وهذه هي، ان شاء الله نعوضها لها في الافراح ان شاء الله الافراح الجاية يا ربي. وهذه يعني الطاولة يعني تقدري تقولي بسيطة، ممكن تقولي لك ال service هو اللي معمرها، ممكن تقولي ال service هو اللي حاطه، mais انت حاولي دائما بالبساطة تاعك بالحوايج اللي عندك في الدار اخلقي هذاك الجو واخلقي هذيك l'ambiance. ما تقعديش دائما في نفس الروتين ولا التكشاش تاعك ولا هذاك البوكشاش تاع النهار كامل مخنفره ومشنفه ومنا. شتي كي تكوني قالقه، كي تكوني كارهه من حياتك، كارهه من الذري، كارهه من الراجل، كارهه من الدنيا، كارهه من خواتاتك، كارهه من الدنيا كامل، اي روحي اعملي مكياج، اعملي دوش، اعملي مكياج، البسي احسن قندوره عندك ولا احسن غوب في الدار عندك، ممكن تقراي قران، ممكن هكا تصلي ركعتين، والله العظيم راح يرجع لك، يطلع لك ال moral مليار. ما تستنيش حتى انسان انه يطلع لك ال moral في الدنيا هذه. انا هذه قاعدة ديتها من حياتي، خاصة بعد موت امي الله يرحمها، عدت دائما انا هي ال point positif لنفسي، malgré يكون عندي مواقف وتكون عندي اوقات نكون فيها صح تعبانة قالقه كارهه، سواء من l'entourage، سواء من الدار، سواء من الاولاد، سواء من هنا، بصح نقعد مع روحي نطلع روحي ال moral، نعمل شوية مكياج، شوية بارفان، شوية من هنا، والله يطلع لي ال moral. des fois نعمل شوية kit في وذني كي نقلق، يا لو كان تعملي شوية زومبا، تعملي شوية sport، تعملي حركات، تقري شوية قرآن، المهم يطلع لك هذاك ال moral. ما تستناي حتى انسان في الدنيا هذه انه يفرحك، كون ما تفرحيش انت نفسك بنفسك والله العظيم حد ما يسال عليك وحد ما يسقسي عليك يعني في الدنيا هذه. وهكا وبدلنا جو، كانت شوية هايلة، ضحكنا شوية، لعبنا شوية، شربنا فيها قهوة، درنا فيها تايات. انا صورتكم غير شوية بركة مقتطفات، ما كملناش الفيديو حتى للاخير، لكن حبيت يعني نخرجكم من شوية من الروتين تاعكم هذاك اللي مولفين به في الدار وكل شيء. واحكيوا لي، قولوا لي واش درتو، كاش programme تاع الصيف، كاش تصيفه، كاش خرجه، كاش تحواس، كاش حفلات، تعطيوني منكم، ندي معكم شوية des idées. انا يعني درت الحمد لله الحفلة نتاعي، راح ندير لكم الفيديو ان شاء الله تدي منه افكار، ونتمنى يكون عجبكم الفيديو تاع اليوم، ما نكونش طولت عليكم. نتمنى تخليوا لي تعليق، اللي ما اشتركتش تشترك وتبارطاجيو la vidéo، الما هكا تعاوني نتوما تطلع لي la chaîne، تطلع لي la vidéo، انا نزيد نطلع لي ال moral باش نحط لكم des vidéos جدد ان شاء الله. مع السلامة.